بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وصلى الله تعالى على النبي الكريم. لقد تكلمنا وبسطنا الكلام حول أوضاع العالم البشري من ناحية دينية ومن ناحية اجتماعية وخلقية، وبقي الكلام عن العرب تحديدا. والكلام عن العرب مهم جدا، لأن هذه الأرض هي الأرض التي اختارها الله سبحانه وتعالى واصطفاها لإنزال الوحي إليها واختيار النبي منها. فالكلام عن الأمة العربية وعن خصائص القوم العربي وعن المواهب الموجودة الكامنة في هذه الأمة في الحقيقة تبين لنا عظمة اختيار الله سبحانه وتعالى واصطفاء الله وحاجة هذه الأمة إلى هذه الرسالة بقدر كبير. فالكلام عن الأمة العربية من ناحية طبيعتها وأحوالها وأوضاعها ومواهبها وخصائصها ونظامها القبلي، فإن الأمة العربية كانت ممتازة من بين الأمم العالمية كلها في بعض الخصائص التي تنفرد بها، وإنها لا توجد في الأمم الأخرى عامة. وهذه هي الخصال والخصائص التي تتعلق بالصفاء الباطن، والتي تتعلق بالأمية المجردة التي تقبل أي جديد بصفائه. فهذه الخصيصة التي أعدها أكبر خصيصة لاصطفاء الله هذه الأمة التي كانت كصفحة بيضاء تسود كما يشاء مسودها، والطبيعة لائقة للقبول. فإن الله سبحانه وتعالى يصطفي هذه الأمة فإن فيها الفصاحة في الكلام، قوة البيان، الأنفة والشجاعة وحب الحرية، جودة الحفظ وقوة الذاكرة، حب المساواة والعصبية بقدر ما، والوفاء والأمانة. هذه هي الأمور التي يمكن أن نقول إنها كانت من الأسس التي تصطفى بها هذه الأمة، لأن الأمة إذا قامت بثورة وقامت بانقلاب وقامت برسالة وقامت بنظام جديد فلا بد أن تكون صافية المنحى صافية المنهج، ولم تكن عليها أشكال من النفاق أو صور من المجاملات، بل تكون صريحة في مواقفها، صريحة في أعمالها، صريحة في نظامها. فالأمة العربية كانت متأهلة بهذه الصفة، لكن بسبب البعد عن النبوة والرسالة والوحي والديانة الصحيحة الإبراهيمية إنهم قد أسروا وصيدوا بالوثنية البغيضة، حتى كانت الوثنية في الأمة العربية كثيرة وفاشية وفاحشة. ولكن من ناحية المواهب والخصائص الأصلية الطبيعية الفطرية فهذه الأمة العربية كانت أقرب إليها بالنسبة للأمم الأخرى. وإذا رأينا إلى النظام الاجتماعي وإلى النظام السياسي وإلى النظام الاقتصادي فليس لهم اسم يذكر، أو ليس لهم نظام يحكى أو يستحق أن يذكر بقيمة وبفضيلة. لكن قد أصيبت هذه الأمة بالانحطاط والإسفاف في الأخلاق، والانحطاط والانهيار في الاجتماع،
وعدم الوحدة والاجتماع أو جمع الصفوف في النظام السياسي، ولم يكن عندهم قوة اقتصادية تجذب أنظار العالم إليها، وكانت بعيدة عن محاسن الأديان السماوية، بل إنها كانت متغلغلة في الوثنية والجاهلية. وهذه الوثنية لم تكن كوثنية مألوفة بالشرك مع الله سبحانه وتعالى أو بالإشراك بالله سبحانه وتعالى في بعض الأصنام، بل إن هذا الأمر قد تجاوز الحد. فإنهم بدأوا من فكرة الشفاعة، كانت عندهم شفعاء يعبدونهم من دون الله سبحانه، يعبدونهم للوصول إلى الله سبحانه وتعالى، كما جاء في سورة الزمر: ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. فهذا كان المبدأ الذي يجر الإنسان إلى الشرك بالله سبحانه وتعالى تماما. فهذه الفكرة، فكرة الشفاعة، التي جرت بالأمة العربية إلى التغلغل والسباحة في بحر الوثنية الفاحشة، فإنهم جعلوا هؤلاء الشفعاء معبودين مستقلين، آلهة معبودة مسجودة، وبدأوا يعبدونهم من دون الله سبحانه وتعالى. وأصنام العرب في الجاهلية كثيرة، بل لكل بيت صنم خاص. وإذا تكلمنا عن الأصنام والآلهة والوسطاء، فإن لكل قبيلة ولكل جماعة ولكل بيئة وبلد صنم خاص يعبدونه من دون الآخرين، غير أن الأصنام الكبرى، الأصنام الرئيسية التي كانت للجميع، فإنها تعد بالأنامل. لكن الأصنام المختلفة للقبائل، فإن لكل بيت صنم خصوصي، ولكل دار صنم، ولكل قبيلة صنم، حتى إذا كان الرجل يريد أن يعبد الإله وكان في نفسه رغبة للعبادة، فإن لم يجد الكعبة فإنه يجعل وثنا ويطوف حوله، وهذا الوثن قد يكون حجرا، وقد يكون ترابا، وقد يكون ما يكون، فما استحسنه أخذه وطاف به، مثل الطواف بالكعبة المشرفة. وكذلك إنهم كانوا يأخذون من الأحجار ويعبدونها أصناما ويسجدون أمامها، حتى يحكى الغرائب في ذلك، أن الرجل إذا خرج في السفر ولم يكن عنده صنم لنفسه يأخذه من بيته، فإنه يأتي بالأحجار الأربعة ويأخذ بالأجمل والأحسن من هذه الأشجار ويسجد أمامه، والباقي من الثلاثة يجعلها أثافي ويضع القدور عليها ويطبخ الطعام. هذا هو الاختيار للصنم، هذا هو الاختيار للوثن، وهذا هو الانتخاب والانتقاء من بين الأصنام والأحجار معبودا. هذه هي الحالة للنفسية الضعيفة والسوء العقيدة وبطلان الحاسة الدينية، لقد وصل الحال إلى هذا الحد. ثم إذا تكلمنا عن أنواع الآلهة أو كيفيات الآلهة عند العرب، فإننا نجد أنهم يعبدون من المرئيات ومن غير المرئيات. فإنهم كانوا يعبدون من الأصنام والأحجار، ويعبدون الكعبة أيضا، ويسجدون ويطوفون حولها، ووضعوا أصناما في داخل الكعبة وخارج الكعبة المشرفة، ويطوفون حولها ويعبدونها ويسجدون لها ويخضعون أمامها. إضافة إلى ذلك كانوا يعبدون الجن والملائكة والكواكب والنجوم. بعض القبائل كانت تعرف بعبادة الجان، وبعضها كانت تعرف بعبادة الكواكب، وبعضها تعرف بعبادة الملائكة، حتى ذكرت الملائكة في القرآن الكريم معبودات لهم، فإنهم جعلوا الملائكة إناثا بنات الله سبحانه وتعالى.
فمثلا قبيلة بنو مليح من خزاعة يعبدون الجن، وبعضهم يعبدون الشمس والقمر والفلك والأفلاك المختلفة والأجرام السماوية المتعددة. أما اليهودية والنصرانية فإنها كانت موجودة في العرب، لكنها لم تكن في الأغلبية الكثيرة أو في الكثرة الكاثرة. أما النصارى واليهود في العرب فإنهم كانوا مثلا في بعض مناطق اليمن وفي الشام، وبعض اليهود أو قبائل اليهود كانت في المدينة المنورة. لكن لقد وقع بهم ما وقع بالأمة اليهودية وبالأمة النصرانية في الدولة الرومية وفي الدولة الفارسية في العراق مثلا. فهذه الأمة العربية من اليهود والنصارى كانت مثل ما كان الأمة الرومية والأمة اليمنية قبل الإسلام، ووقع بهم ما وقع بهذه الأمم من الزيغ والوهن والضعف وسوء الأخلاق والتحريف في المذهب وانحراف والزيغ في العقيدة. أما العقيدة أو التصور للرسالة والنبوة عند العرب خاصة فكان فوق البشرية، يجعلون الرسل والأنبياء فوق البشرية، وإنهم كأنهم معبودون يعبدونهم، فيجعلون للنبي صورة خيالية، لا يأكل، لا يشرب، لا يمشي في الأسواق، لا ينكح، لا يتجر، وله أمر ما يكون خلاف البشرية. هذا التصور يعني لا يكاد العرب يقبلون به للرسول محمد صلى الله عليه وسلم النبوة والرسالة، لأنهم يحسبون الرسول غير بشر. فجاء القرآن الكريم بهذا التصريح: إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي، قال النبي صلى الله عليه وسلم. أما تصورهم عن المعاد والآخرة فهذا فراغ تام، فهذا سواد مغلق. لم يكن عندهم تصور عن الآخرة والحياة بعد الموت، إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر. أين الحياة الآخرة؟ لم يكن في عقيدتهم أو في تصورهم الإيمان والإيقان بأن الحياة تبدأ بعد الموت. إذا أتى الموت انتهى الأمر، انتهت القضية. فهذا فكرهم عن الآخرة وعن المعاد. هذا هو الكلام المجمل عن الحالة الدينية في الأمة العربية. وإذا تكلمنا عن الحالة الاجتماعية والحالة الخلقية فإن العرب كانوا في أحط حال وفي أرذل معاش وفي أنكى عهد من الأدواء الخلقية ومن الأمراض الاجتماعية. وإذا أبرزنا الجوانب السيئة الكبرى من الأدواء ومن الأمراض فنجعلها في تعاطي الربا، وفي الإدمان بالمسكرات والخمر، وفي تداول القمار، وفي فشو الزنا. فهذه هي الأمراض الأربعة الكبرى التي أبرزها المصنف وأشار إليها بإبراز حقيقتها ووقوعها في هذه الأمة. فإذا تكلمنا عن الخمر فأنتم تعرفون عن تصور الخمر وعن مجالس الخمر وعن حوانيت الخمارين وعن الأبيات والأشعار والأمثال العربية وذكر الندماء في الشعر العربي والمترادفات المختلفة والمرادفات الكثيرة للفظ الخمر فوق 70، وكأن شطرا من القصائد العربية تدور حول الخمر ومجالس الخمور وأنواع الخمور وآثار الخمور وندماء الخمارين والمجالس للخمور. هذه هي الحالة من الانتكاس العقلي، لأن الخمر إذا فشت في القوم فإن العقلية للقوم تضعف،
وإن الأمة لا تبقى أمة بناءة لأنها تفسد العقول وتمرض النفوس. أما من ناحية اجتماعية فإن الأدواء الكبيرة، وفي الاجتماع إذا وجدت فسادا كبيرا فإنك ترى في القمار وترى في الربا. هذا إذا وجدتهما فاشيين في قوم فإن القوم ليس له مكانة أو مستوى عال في الاقتصاد، لأن الاقتصاد يضعف بالقمار، وإن الاستبداد لبعض الأفراد على القوم كله بسبب تعاطي الربا، فإن ربا النسيئة كان فاشيا فيهم. الرجل يعطي لأحد ما دينا أو مالا، وإنه يزيد في المدة ويزيد في الأجل كما يزيد في المال. إذا رد في شهر فالمبلغ كذا، وإذا رد في شهرين فالمبلغ كذا. هذه ربا النسيئة، وكان فاشيا جدا في الأمة العربية. وكان بوجه الخصوص نذكر اليهود في المدينة المنورة الذين كانوا أصحاب الربا المتعاطون بالربا. وكان القمار أيضا كثيرا جدا، ويذكر بالفضيلة القمار، حتى ربما يخسر الرجل زوجته في القمار. إلى هذا الحد من الإدمان، وإلى هذا الحد من الغشيان لهذه المصيبة والمرض في هذه الأمة. وإذا تكلمنا عن الداء الخلقي، الداء الاجتماعي، فنذكر بوجه خاص الزنا. فإن الزنا لم يكن مستنكرا، لا نقول إن الزنا كان فاشيا في كل بيت وفي كل قبيلة وفي كل مكان، لكن لم يكن مستنكرا ولم يكن بعيدا من الناس بأن يتخذوا أخدانا أو بأن يتخذوا خليلات، أو يكون هناك بيوت الدعارة يذهب الناس إليها. فهذا كان أيضا موجودا في هذه الأمة، وهو داء يفسد الاجتماع تماما، يفسد الاجتماع تماما، ويسلب القوة النفسية والقوة الإنسانية السليمة من الإنسان ومن الأمة والقوم. حتى ذكرت سيدتنا عائشة رضي الله عنها أن أنواع النكاح الرائجة أو الموجودة في العرب كانت 4. نكاح كما يكون النكاح في زماننا هذا، رجل ينكح امرأة بالخطبة، ويكون الزوجين ويعيشان بحياة سعيدة ازدواجية. أما النوع الثاني من النكاح الموجود في الأمة العربية فيكون للرجل زوجة وهو يريد شرف النسب، فإن المرأة إذا طهرت من طمسها ومن حيضها فإنها ترسل إلى رجل شريف يريد نسبه للمرأة، فإن المرأة تذهب إلى هذا الرجل ويعني تبيت عنده ثم ترجع، فالرجل زوجه يتنكب عن هذه المرأة ويعتزل عن هذه المرأة حتى يتبين الحبل أو الحمل، فإذا تبين فإذا شاء ذهب إليها ورفث بها، وإذا تبين عدم الحمل فيذهب إليها. فإذا جاء الولد فيكون الولد من هذا النسب الشريف. الرجل بنفسه بعد الزواج يرسل زوجته إلى رجل آخر، هذا نوع ثاني. النوع الثالث أن المرأة تزني برهط من الناس، بما دون 10 من الناس، ثم إذا استقر الحمل في بطنها ووضعت الحمل فإنها تدعو هؤلاء الرهط، وليس لأحد الإنكار أو عدم الوصول، عدم الحضور عند هذه المرأة، ليس له حق لذلك. فإن المرأة هي تقول بأن الولد لفلان،
وقولها معتبر. فرجال دون العشرة اجتمعوا عند امرأة، وهذا الولد كان لأحدهم حسب إقرار المرأة وحسب صراحة المرأة. والنوع الرابع هو نوع دعارة ومجون واستهتار، بأن هناك بيوت الدعارة وتكون هناك أعلام تسمى غايات، غاية التي هي نوع من العلم توضع على البيوت، عفوا رايات تكون على هذه البيوت. أما غاية فإنها لبيوت الخمارين، فإن راية توضع على هذه البيوت، والناس لإشباع الغريزة الجنسية يذهبون إلى هذه البيوت. هذه هي الحالة الاجتماعية والخلقية في العرب. ثم إذا تكلمنا عن المرأة، فكما قرأتم وسمعتم عن وجود المرأة وحالة المرأة في الهند، فإن الحالة للمرأة لم تختلف عنها في العرب أيضا. المرأة كانت في الدرجة الثانية، ليس لها حقوق مستقلة، أو ليست هي مثل الرجل، بل إنها خادمة، وإنها تورث كما يورث المتاع أو الدابة. ربما يرث الولد أمه لأنها كانت أمة أبيه. والمرأة ليس لها حق في قرار قرار في أمور حياتها، وليس لها حق في الملكية للأرض أو في الملكية للمكان، وليس لها أي حق في كثير من الأمور، بل قد يكون بعض المأكولات خالصة للرجال دون النساء. ثم أنتم تعلمون جيدا أن وأد البنات أيضا كان موجودا في الأمة العربية، حتى يذكر المؤرخ هيثم ابن عدي كما حكى عنه الميداني أن الوأد كان مستعملا في قبائل العرب قاطبة. ولكني أنا أظن أن الأمر لم يكن كذلك، بأن الوأد كان في كل القبائل، بل بعض القبائل كانت بهذه الرذيلة وبهذه الدنيئة من الصفة ومن الخصلة. والأسباب لهذا الوأد مختلفة. قد يكون الوأد لأن البنت كانت شيماء غير حسناء، قد يكون الوأد بسبب الفقر، وقد يكون الوأد بسبب يعني كما يقال خشية لحوق العار بها. يعني إذا وقعت الحروب وذهبت البنت إلى الأعداء فإنها صارت سبايا عند الأعداء، فهذا أيضا قد يكون سببا لوأد البنات. ثم نتكلم عن الصفة الأخرى في الأمة العربية، وهي صفة العصبية. العصبية القبلية والعصبية الدموية كانت مترسخة في العرب. أنتم تعلمون أن العرب لم يكن عندهم نظام سياسي، أو لم تكن عندهم راية جامعة لجميع القبائل، أو سيادة تجمع كل الصفوف، بل لكل قبيلة نظام سياسي قبلي مستقل، لكل قبيلة رئيس وزعيم وسيد، وكل قبيلة تزعم لنفسها فضيلة دون القبائل الأخرى. فإن المثل السائد عندهم انصر أخاك ظالما أو مظلوما. فالعصبية القبلية تمنع من قبول الحق عند القبيلة الأخرى، وكانت عندهم طبقات وبيوت، لكل بيت شرف خاص وفضيلة خاصة، وهذه المناصب للقبيلة تقسم باعتبار الشرف النسبي لأصحاب هذه القبيلة. ولأجل هذه العصبية تقع الحروب الشديدة في الأمة العربية، حتى تبدأ الحرب بين
أبناء قبيلة واحدة أو بين أبناء أب واحد، وأحيانا على بكر أخينا إذا ما لم نجد إلا أخانا. وهناك أسماء للحروب الواقعة بين الأمة العربية لأسباب تافهة جدا استمرت سنين وعقودا من السنين، 40 سنة 100 سنة، بسبب حادثة عادية تافهة جدا من سباق الرهان أو من رمي ضرع ناقة، كما وقعت حرب بسوس، حرب داعس وغبراء، وحروب أخرى التي وقعت في العرب أنهكت القوى وأخذت من العرب كل اقتصادها وكل قوتها وفتوة الشباب، حتى ساد الفوضى في كل العرب. لم يكن هناك أمن وسلام في كل القبائل، حتى كانت أرض الجزيرة كفة حابل، لا يدري الإنسان متى يغتال وأين ينهب. هذه الحالة كانت من سوء الوضع وسوء الأمن في كل الدولة، فظهر الفساد من أقصى العرب إلى أقصاها وإلى أدناها، من ناحية الأخلاق ومن ناحية العقيدة والديانة ومن ناحية الاجتماع والسياسة، إلا أن بعض الإشراقات الضئيلة كانت تلمع من بين هذا الظلام، لكنها مقتصرة في حدودها، لا تشع الطريق للآخرين ولا تنير السبل للمهتدين. فإن المصنف يعبر هذا النور بتشبيه بليغ، بأن هذا النور الضعيف كان أشبه بالحباحب، الحشرة أو الطائر الصغير الذي يلمع النور فيه ويختفي. من الذي يستطيع أن يقطع الطريق بهذا النور الضعيف؟ فذكر قصة سلمان الفارسي رضي الله تعالى عنه من سفره من بيته إلى المدينة المنورة، فإن بعض الأديرة والكنائس والبيوت أو بعض الأشخاص فقط وجدوا من كانوا يحملون دينا صحيحا، توحيدا خالصا، لكنهم لم يحملوا رسالة يؤدونها إلى الإنسانية كلها لتجريف سفينة حياة البشرية إلى السعادة. هذا هو الكلام عن الباب، عن الفصل الأول. أنا أقول لكم هنا إن كلام المصنف عن الأوضاع والأحوال التاريخية للأمة العربية وللأمم الأخرى الشرقية والغربية لم يكن سردا تاريخيا، أو لم يكن بيانا لأحداث ووقائع التاريخ التي حدثت عبر القرون والعهود في هذه الأمة، بل إن المصنف أراد استعراضا دقيقا للأوضاع والأحوال التي يمكن أن نحكم بها على الحالة للإنسانية والبشرية كلها. أين كانت عقلية الإنسانية؟ أين كانت الرسالة أو العقيدة للإنسانية؟ كيف كانت الأوضاع للبشرية كلها من ناحية الاجتماع والأخلاق والديانة والسياسة؟ هذا هو المقصود للمصنف.